بعد اثناء دخلت بغيبوبه، بعد فقدت. هنا حسيت روحي بوادي مظلم ظلام. احمد وباسم بصفي قاعدين. يعني اثناء الغيبوبه شفت الشهداء؟ الغيبوبه اي بصفي، احمد هنا وباسم بصفة. بس احنا كنا موقنين انه امر يجينا، امر يلا نصعد. بهالاثناء انفتح باب من بعيد، ظلام وينفتح له باب نور. السلام وعليكم السلام. قال لا العقيل قوم. قلت له اعتذر من عندك، احنا شهداء واحنا متانين الامر حتى نصعد للسماء. قال لا اصدقائك شهداء بس انت لا، مو يومك هذا. هنا صعد. قلت له من وانت حتى تحاكيني هيك؟ فحسيت اتقرب علي، حط ايده على راسي وقال لي انا مولاك علي بن ابي طالب السلام الله عليه. فهنا انا حاكيته قلت له مولاي عندك ملايين الانصار، ملايين، شنو انا وتجيني؟ هو قال لا انتم اولادي وانتم الممهدين لدولة الحق، دولة الامام صاحب العصر والزمان. السلام. بس قلت له مولاي انا ما اقدر بعد، ما اقدر، يعني وضعيتي وهاي. قال لا، بس على راسي وباساني وهمس بدني همسة، يعني كانما هسه واحد محاكيني بيها. يعني هي صار لها تقريبا 8 سنوات او 6 سنوات على صوابي، بس احس انه هسه بعد استغنى واحد محاكيني بيها. المهدي ينتظركم.